كيف نتوما لاباس عليكم؟ بخير هانيين، كنتمنى الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انا كنهضر ما عرفتش واش هاد تسمعوني ولا لا. المهم انا كنعمل لكم واحد الفلوغ هنايا في البحر، واخا الصراحه ما جيناش معاونين غادي نوصلوا لهنايا. كنا غنمشيو غير حد ما البحر رافيناتي وغادي نجلسوا شويه. سالعوا قالوا لك خصهم يجيو للبحر، واخا ما جيتش نعاوله لهم على البحر. دخلوا غير بتشويكتات والشرطيط. المهم قلت نعمل لهم خاطرهم واخا العشيه دابا يعني ماشي بالحق باقي يعني الناس كيعوموا هنايا باقي البحر عامر. دينا صراحه يعني كنا كنقولوا ما بقاش الوقت، ساعه باقا الدنيا عامره هنايا، باقي البحر عامر، كلشي باقي كيعوم. ريتاج ريتاج واخا ما جبت لهم شي بانيادوريز ديالهم، ولكن المهم زولت لهم غير حوايج فوقانيين وخليت لهم غير تشويكتات والشورتيس. قلت يلعبوا شويه في البحر هنايا. وائل راه دخل من داخل كيعوم. دينا دينا اجي فينا. صراحه بقيت كنقول خساره ما جيتش معوله لهم على حساب العومان. حتى انا تشاهيت ندخل والله، الا واخا الصراحه ما يعني ما معولاش انني غندخل للبحر. قالوا شي عندي عاد تفزقني. لا لا تنغداو ديك الساعه نهبطكم ونعوموا كاملين بالحق. دابا لا دابا تفزقونيش. صراحه بحر واعر اليوم، يعني مهادئ، ما كاينش فيه ديك الموج بزاف. البحر ماشي هايج. دندينو دندونا ريتاج اجي. هنايا الدنيا واعره الصراحه بالله. هنايا بزاف ديال هذا ديال الحجر. هذا بحر ديال الغندوري هنايا عندنا في طنجة. هذا الاوتيل هذا الا كتشوفوا هذا موفنبيك، يعني اكبر اوتيل هنايا في طنجة. الا كيبان لكم راه هو. ويلك يبان لكم. انا غنقرب لكم شويه. قريب الغروب، واخا هكذاك باقا الشميشه. راه هو وائل. تينا حدك هنا قطيوطه. حدك هنا يا تينا، كتدخلش من داخل. كتدخلش من داخل، كتخاف. هيا عاد زعم دابا، زعما عاد زعم. هاي داك شتيه. يلا جلس تما يلا. هيا هربان هيا هربان. هذيك الربيع كتخاف منه. هذا الربيع هذا اللي كيخرجوا البحر من داخل هذا كتخاف منه. ماشي مشكله مامي، الدنيا هانيه ما كيعمل والو هذاك. راه يا دينا
لا لا ريتاج بعدتي، اجي بحالك من هنا. اجي انا ما نقدرش ندخل عندك نتما. اجي يا سلام. شوفوا البنات انا حدي هنايا مقدرش نزيد الا زدت غنفزق حوايج. اجي يا ريتاج. ريتاج كتعمل معايا بشويه كدا الشرطه. قالوا لي هما صباح الله، قالوا لي دينا طونيا دوريس باش نعومو. قلت لهم انا لا والو العشيه يعني غيكون البرد. الساعه ملي جينا جبرنا الناس باقي كلشي كيعوم هنايا، باقي يعني الشميشه ما كاينش. ندمت اللي ما جبت لهمش الصراحه الفوطات ديالهم وداكشي ديالهم، ولكن معليش. المهم قلت لهم دنيا هانيه، زودت لهم هذيك الحوايج فوقانيين وبعدا يلعبوا شويه في البحر ماشي مشكل. مع اصلا ما كاينش برد يعني سخانه. انا دابا عامله رجلي هنايا في الماء ماشي باردين. انا بقيت كنقول ما كرهتش كون دخلت. يا سلام على الغروب البنات، ما احلى الغروب وتكون هنا باقي في البحر. كيحمقني الغروب يعني نكون في البحر وانا والغروب كيطيح، كيجيو واحد المنظر رائع الصراحه. ها هي ريتاج ودينا خرجوا هنا يجلسوا. شنو كتعملوا؟ كتحفلوا. شنو كتعمل دينا؟ والو ما كاينه لا العاب ديال البحر لا حتى شي حاجه، ما جبنا والو على حساب البحر. اجي دينا، اجي فين جلس لعب هنايا شويه مع اختك. شو ريتاج، شو ريتاج. شو كيفاش رجعوا لك الحوايج بالرميله؟ شنو كتحفر؟ ها كنحفر باش تخشى فيها دينا. هذه اللي كنحفر انا، هذيك انا محمد غيتخشى فيها واحمد غيعدلها. بعد ما اختك بعد منا. لا وائل لا ما تدخلاش هكذاك. لا وائل كيدخل دينا كيدفعها في البحر. لا وائل لا. شتي شنو عملتي؟ لا صافي ماما صافي. اجي عندي اجي عندي نقول لك. صافي اسكت صافي ماما اسكت صافي. سنضرب بلات تيجي عندي. صافي اسكت صافي. صافي يلا مشيت عم يلا مشي ما تقربش قدامه. هو كيقربنا عنده باش كيسيبها في البحر. لا اري ريتاج اريها شو دخل بريتاج شا. اريها اري اختك اريها. شو ما كتسمعنيش. اريها وائل اريها. اجي ريتاج عندك. هيدا فوق على الثاني هيدا. هزك هيدا وسيبك. تينا شربتي الماء ديك الساعة، شربتي الماء د البحر. هزك هيدا وسيبك كيتحملوا دابا راه شي عوامة. هيدا واخا سي وائل واخا
الساعه نوري والدك. خوتك باقيين صغارين ما كيعرفوش وانتينا كتعمل لهم ديك الطريقه هذيك. عيط لك يشوف لكم هايده. شتي حانن. هما داونوا عليه دابا، هما داونوا عليه. المهم صافي البنات غادي نخلي نوقف وقيله هنايا حتى نطلعوا نريض. واحد الرياض واعر هنايا، واحد الرياض كيحمق كبير، يعني اكبر رياض في طنجة هو هذاك. المهم غادي نطلعوا ليلو وديك الساعه نصور معكم تمايا يطلعوا يلعبوا تما شويه ونبوسوا شويه في الربيع. لا ريتاج تفزقني يا دينا صافي. هزقت انا السروال ديالي. هذه واحد العروسه هنايا محيحين، عرفتي الشارع محيح. المهم هذا الرياض هنايا كبير، كاينه هنايا الالعاب العواور نديوهم يلعبوا شويه ونبقاو جالسين هنايا. المهم ما وهذه وديك الساعه نطلعوا في حالنا. الدار قريبه ماشي بعيده. المهم انا جيت عند اختي قريبا هنايا البحر ديال الغندوري. نمشيو فري بعدا نبقاو نقص باش نمشيو نجلسوا شويه هنايا في العشيه. وهذه ديك الساعه نديكم الفيريه الا بغيتو تلعبوا شويه في السيركو ديال الالعاب. حنجلسوا شويه شوائل كيفاش هو فازق. غنجلسوا شويه تسمى شرطي عيط تنشفوا شويه وديك الساعه نديكم تلعبوا في الالعاب، حيت الا مشيتو لعبتوا في الالعاب غتوسخوا حيت نتوما فازقين. تنشفوا غير شويه ونديكم. يلا لعبوا هنايا شويه، حنا نجلسوا هنايا شويه نجلسوا وديك الساعه تك نمشيو للجهه ديال الالعاب اللي هنا. المهم حنايا راح خلينا الرياض راه هو هنايا وجينا وغادي نديو العواول اللي لعبوا في هاد الفيريه هادي. ما كانش هاد الفيريه ما كانتش هنايا، عاد قربوها هنايا قدام هاد الرياض. دابا غادي ندي العواول تمايا يلعبوا شويه في السيركو. ديك الساعه نطلعوا في حالنا غنتمشاو على رجلنا غير شويه ماشي بزاف حيت قريبه مره. يا نقطعوا رفيناتي وغادي نمشيو ليله. قالك والو ضروري خصهم يمشيو يلعبوا في فيريا. هاهي الدخله ديال فيريا، حنايا داخلين الدنيا عامره هنايا تبارك الله. مع اليوم السبت حق شي بلاصتك.
تركبوا دابا، يلا اختاروا فين غتركبوا. غتركبوا في هادي. يا المهم سيف كوبيرايت. دينا غتركبوا، اختاريتو التران. ها دينا ريتال. كيفاش كتبقاي ريتاج زعما راه كتسوق. حماده دينا دينا صافي البنات، هنايا سالينا الفلوق ديالنا. صافي البنات، هنايا غادي نعمل لكم النهايه ديال الفيديو. دابا جبرتونا طالعين في حالنا دندون عند اختي، باقا غادي نزيد نبات معاها اليوم، وغدا ان شاء الله عاد غادي نمشي في حالي عليكم تنشي فيديو اخر ان شاء الله.